كلمات مؤثرة من مرات مصطفى زيكو وبكاء زيكو على الهوا. اسمع. طب قول الو. الو. هي الو. انا قلت لك اطلعي. انا سمعت كل كلمه قلتها، مش النهارده بس، امبارح كمان. انا مش عارفه اشكرك ازاي. عايزه اقول لك ان انت تستاهل خلاص كل عشان خير. ما نعيطش. كملي. تستاهل كل خلاص عشان ما نعيطش. كمل. حاجه حلوه. انت تستاهل ان انا دايما افضل في ظهرك، تستاهل ان انا افضل معاك، تستاهل ان انا افضل ادعمك. ما قالك خلاص عشان ما نعيطش؟ الواد هيعيط اقسم بالله. كمل يا زيكو. انت عملت عشاني كتير زي ما انا عملت عشانك. خلاص سيبها براحتها يا عم. يعني انا بتمنى لك ان انت هتعيط. تفضل دايما اعلى من كده بكتير. نفسي تحقق كل اللي بتتمناه. اللي بيحصل ده جزء من حلمنا يا مصطفى، ولسه انت لسه عندك كتير والمشوار لسه بيبتدي. انت راجل. والله العظيم انا اللي هعيط. ما الراجل قالك خلاص عشان ما نعيطش. اقسم بالله الكلام ده بيأثر فيا انا يا جدعان. كمل. انت بطل. انت انت حد جميل قوي، وقلبك نظيف وقلبك حلو قوي، حنين على كل الناس، وبجد تستاهل كل حاجة حلوة في الدنيا. تستاهل تحقق اكتر من كده بكتير. وزي ما قلتها لك قبل كده وبقولها لك تاني، انت هتبقى في حتة تانية خالص، وهتحقق كل حاجة بتحلم بيها. وبجد بجد انا مبسوطة ان انا مراتك. انا فخورة ان انا مرات مصطفى زيكو. بعيدا عن الكورة، لشخصك لقلبك، انت بني ادم نظيف قوي. وده مش بقوله عشان قدام الناس او عشان انت جوزي. لا، انت حد كويس قوي، وانا بتمنى نفضل دايما مع بعض. وبتمنى دايما اشوفك في نجاح، لان انت طول ما انت بتنجح قدامي انا اسعد واحدة في الدنيا. وانا بقول لك ان انا هفضل دايما في ظهرك، وهفضل دايما جنبك ومسانداك ايا كان الوضع اللي احنا فيه ايه. احنا بدأناها من تحت قوي قوي قوي، ومكملين ان شاء الله لحد ما نوصل للي احنا عايزينه واكتر شويه ان شاء الله. وربنا طبعا معانا في كل ده. وانا بقول لك قدام الدنيا بحالها، انا بحبك قوي، وكل سنه وانت معايا، عشان النهارده عيد جوازنا فعلا. عقبال سنين كتير قوي وانت معايا وفي حضني، ويخليك ليا ويخلي لنا عز يا رب. يا جماعة اقسم بالله انا اللي هعيط، وحياة ربنا دموعي هتنزل دلوقتي. في يا جدعان واحدة واحدة. كمل. اشوفه بس ربع حنيتك انت، يعني الحنية اللي في قلبك على اي حد. انا اشوف ابني واخد حنيتك يا مصطفى. لا احنا مكملين معاكي براحتك. شكري يا حاجه. لا كملي احنا نكمل والله. انا اسفة. خلاص انا اسفة. خلاص هخرجك. خلاص تعيطيش. خلاص. انا فخورة بيك قوي. وانا كمان فخور بيكي عشان انت بنت حلال ومتربيه وانا مبسوط في يوم من الايام ان انا اخترت اختيار زيك. قلت لك في يوم من الايام هتوصل لحاجه كبيره جدا، ومن وانت لسه في الجمهوريه قلت لك انت هتوصل لمكان، يعني الدنيا كلها هتبقى بتبص عليه، اللي هو مراته معاه يا جماعة من وهو بيلعب درجة تانية في جمهورية شبين لحد ما وصل المنتخب ولعب كاس عالم، وسجل في كاس العالم، وسجل في الأرجنتين، وسجل في البرازيل، وسجل في منتخبات كبيرة جدا، وهي معاه ولسه طالعة بتتكلم بتقول الكلام المؤثر ده اللي هيعيطنا كلنا. كمل. ازاي وصل للحته دي. وسبحان الله، والدنيا كلها تبقى بتتمنى بس ان هي تشوفك وتتصور معاك. وده فعلا حقيقه كنت بقوله لك من قلبي، مش عشان اكبر بخاطرك ولا اطيب بخاطرك ولا. انا كنت بقول كل ده عشان انا شايفه مصطفى قدامي عنده كتير قوي، عنده كتير قوي لسه ما قدرش يوصله لكل اللي حواليه. انا كنت شايفه فيك ده، وانا لسه شايفه فيك كتير قوي، وانت لسه عندك كتير ان شاء الله. دي ربنا معاك يا حبيبي. يا مدام وفاء، دي قصه حب كبيره. صح. طبعا يا كابتن. لا ده انا اول مره اشوف كده، يعني اول مره في حياتي اشوف واحده تقول لجوزها الكلام ده بالشكل ده في حياتي. واحده بتخاطب العالم. بالنسبه لي مش جوزي بس يا كابتن مصطفى، احنا اصحاب، احنا اخوات، احنا اتنين بندعم بعض في كل حاجه في البيت، من اول شقتنا، من كل حاجه. احنا كل حاجه بناخد فيها راي بعض، سواء لبس، سواء شغل، سواء اي موضوع. يعني مصطفى مش جوزي بس.
بصراحه يعني بصراحه حاجه تدعي للفخر. بس انا عايز اشتكي لحضرتك، لان هو دلوقتي بيقول لو حاجه بس فيها بنات ما اقدرش اعملها. اللي جاي اللي جاي مش خير يا فندم، اللي جاي مش خير. لا هو بص، انا واثقه فيه، انا عارفه جوزي حدوده لحد فين، انا مبسوطه باللي هو فيه. ولو واحده جايه تتصور معايا وبتديني التليفون انا اصوره، انا هقف وهصورهم، ما عنديش اي مشكله. ده فخر ليا ان جوزي حد جاي عايز يتصور معاه. انا فرحانه بالمكانه اللي هو فيها وانبساطي بيه